داروه الناس وخرج ليهم التوكل من البطن ديالهم اللي عندهم قديم اولا اللي عندهم جديد. عندك السحر ماكول اولا مشروب اولا كتحلم راسك كتاكل في الليل، دير هاد الطريقه هذه، دير هاد الوصفه هذه، وما تنسانيش من رحمه الوالدين. اقسم بالله ما كاين شي واحد في مواقع التواصل الاجتماعي كيعطيك الطريقه من الاول حتى التالي كيفاش تخرج التوكل من البطن ديالك. انا حيت حاس بالناس اللي مرادين بالتوكل، داكشي علاش درت هذا الفيديو هذا. السلام عليكم الاخوان، تحياتي واحتراماتي لكم جميعا. معكم خوكم ود الغزال. الفيديو اللي كنت نزلت لكم على الريحان كيفاش تخرجوا به توكل من البطن ديالكم، كما شفتوا في الفيديو اللي نزلت من قبل، راه الحمد لله الناس داروه والتعاليق بزاف ديال الناس كثيره الحمد لله خرج لهم التوكل من البطن ديالهم. يعني انا عطيتكم شي حاجه اللي هي ملموسه الحمد لله، هذا فضل من عند الله. ملي كنشوف ان الناس كيقولوا لي يرحم الوالدين والله يجازيك بخير. بالنسبه للناس اللي ما عارفينش اللي كيتواصلوا معي سواء في الواتساب كيصيفطوا لي او لا في الخاص كيقولوا لي خويا ولد الغزال راه ما عرفناش الطريقه، راه ما فهمناش كيفاش نديرو. كاين اللي قاري، كاين اللي ما قاريش، كاين اللي كيفهم دغيا، كاين اللي عنده الفهم ثقيل، راه كل واحد وكيفاش داير. في هذا الفيديو غادي نعطيك اسهل واحسن طريقه كيفاش تستعمل هذا الريحان باش تخرج التوكل من البطن ديالك. انا هنا جبت الريحان وغادي نوريكم مثال. الريحان ملي كنجيبوه من عند العطار كنحاولوا ان نقيوه مزيان. ها انتم دابا كما كتشوفوا معايا دابا هذا الريحان دابا انا اللي كنقي باش نوريكم الطريقه. راه كنلقاو فيه بزاف ديال الاعشاب مخلطين. بطبيعه الحال ملي كنكونوا كنقيو هذا الريحان كنديروا واحد البرمه كنديروا فيها الماء باش كيسخن مزيان، يعني حتى يوصل لدرجه الغليان. بطبيعه الحال هذا الريحان انا نوريكم غير مثال الكميه. مثلا كتمشي عند العطار كتاخذ واحد 3 ولا 4 ديال الدراهم ديال الريحان، كتنقيها مزيان وكديرها مع 3 ولا 3 يطرو ونص ديال الماء. انا هنا غادي نديرها غير مع يطرو ديال الماء، ولكن غندير المقدار ديال الريحان غير واحد الحفنه بين يدي. انا غادي نوريكم الطريقه وغادي نوريكم كيفاش. ها انتم لاحظوا معايا دابا الريحان ملي كنقيوه شنو كيبقى غير داك الوريقات صافيين هما اللي كنستعملوهم بطبيعه الحال في الغلايه. كما شفتوا هذه هي الكميه، كنظن راها باينه تقريبا الحفنه في يديا بالعبار يعني البسيط. حفنه في يديا غادي نديرها مع يطرو ديال الماء. هذا بالنسبه للناس اللي بغاو كل نهار يوجدوا قرعه اولا كما كنقولوا يطرو يستعملوه. اما اللي بغى يدير في دقه 3 يطرو يقسمها على 3 ايام راه بحال ملي كنديروها كنخليوها في الثلاجه راه ما كتضيع ما والو. كما كتشوفوا هذه هي الكميه. دابا حاليا الماء اللي درنا اللي هو يطرو ديال الماء راه وصل لدرجه ديال الغليان. غادي نحاول ندير عليه هذه الحفنه هذه ديال الريحان. الطريقه راها سهله وبسيطه. انا حاولت انني نشرح لكم بطريقه مبسطه باش كل شيء يفهم وكل شيء يعرف، باش المشكل ديال التوكل ما تبقاش تعاني منه ان شاء الله بالاذن ديال الله. واهم حاجه خصك دير اليقين ديالك في الله انه هو اللي كيشافي هو اللي كيعافي. هانتوما كما كتشوفوا هنا كنحاول انني نحرك الريحان مزيان بهذا المغرف ديال الخشب باش حتى ديك الريحان كامل يطبخ مزيان. هذا هو الغرض، هو ان ديك الريحان يطبخ مزيان. ملي كيبدا يبقبق اولا كما كنقولوا كيطلق لك شكوشه، غادي نحاولوا ديك الساعات اننا غادي نطفيوه. ملي غيطلق لك شكوشه وتولي الرغوه ديالو بيضه، هنا غتعرف ان الريحان ديالك راه وجد وغادي تطفي عليه. انا كنشرح لكم بالتفصيل باش تكون النتيجه مضمونه 100%. كما كتشوفوا بدا كيطلق الرغوه، هنا غادي نطفيوه وغادي نستعملوه. وانا غنوريكم الطريقه ديال الاستعمال كيفاش وشنو خصنا نقراو عليه. دابا من بعد ما خليناه واحد شويه برد غادي نزيدوه للفم ديالنا وغادي نقراو عليه آية الكرسي والفاتحة والمعوذات، وغادي نزيدو قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وغادي نفخو 3 ديال المرات وغادي نشربوه ان شاء الله على الريق. وبمشرط ان غادي نشربوه غدوز واحد الخمسة حتى ل10 ديال الدقائق ماكسيمو. غادي نستفرغو الا ما خرجش بوحديته الاستفراغ غنحاولوا نديرو صبعنا وغادي يخرج للاستفراغ. اقسم بالله العلي العظيم الا هذا الريحان داروه الناس وخرج ليهم التوكل من البطن ديالهم اللي عندهم قديم اولا اللي عندهم جديد. عندك السحر ماكول اولا مشروب اولا كتحلم راسك كتاكل في الليل، دير هاد الطريقه هذه، دير هاد الوصفه هذه، وما تنسانيش من رحمه الوالدين. الله يشافي والله يعافي الجميع. راه الدل على الخير كفاعله. حاولوا انتم توصلوا هذا الفيديو للناس. والسلام عليكم.